bye بابا. bye bye بابا، ديري بالك على حالك. على مهلك. اطلع اطلع اطلع. يا شوفير دوس دوس، الله يبعث لك عروس، يا نادية دعسي بنزين على 199. كم مرة بدي أقول إنه نحن مو طالعين سيران، نحن طالعين احتجاج. تسقط العبودية، يسقط الاستغلال، يسقط يسقط يسقط. وراهم معلم. لك قلنا لك وراهم مو تسبقهم، بعدين كنت رح تخربنا كل المخطط. لك صحيح مازن، شو المخطط؟ انه نلحقهم. ليش؟ مشان نعرف لوين رايحين. إيه، وبعد ما نعرف؟ صحيح بعد ما نعرف. والله ما خطرت ببالي هي. ترجعوا بتخبروا ابهاتكم. مزبوط، شو عرفك؟ مبينة كل شيء في نسوان طلعوا بالميكرو، كل شيء في رجال بقيوا بالبيت، شو هالزمن ها؟ شوف شغلك لو سمحت. ايه وبعد ما نخبرهم؟ شو بيعرفني؟ احنا رح نعمل اللي علينا. بصير الواحد يعمل هيك شيء بدون ما يعرف شو نتائجه؟ ايه رامي، إيه شو نحن عم نشتغل على الكمبيوتر؟ انا بستغرب كيف الناس بتتصرف بهالطريقة. لفة لفة، إن شاء الله نفكر إنه 1 زائد 1 يساوي 2. طبعًا 1 زائد 1 لا يساوي 2، برهن لك. أجلها رامي، أجلها. برهن لي إلي، شلون صارت هي بالله؟ شوف شغلك لو سمحت.